وزارة التربية السورية. الثالث الثانوي الأدبي. كتاب الجغرافيا الفصل الثاني. تقدمت مبادرة ضوء بصوت المتطوعة ولا طبيخ. يغطي هذا التسجيل الدرس الثالث من الوحدة التعليمية رقم 8. وقد تم الاعتماد على حلول نوتة الشامل في عالم الجغرافيا للأستاذ إبراهيم الموسى. نبدأ بالعنوان تحديات التنمية 2. المقدمة. عندما تتسابق الدول في ميدان البناء والتنمية تتنافس جميعها لتصل إلى المراكز الأول، لكن المهم أنها جميعا ستصل إلى هدفها وإن اختلفت أزمنة الوصول. وقد استطاعت الجمهورية العربية السورية في نهاية العام 2010 ميلادي تحقيق تنمية اقتصادية واجتماعية متوازنة شاملة جميع المحافظات بفضل سياسة التحديث والتطوير التي وضع حجر الأساس لها السيد الرئيس بشار الأسد. وقد كان هدفها الوصول إلى التنمية المستدامة رغم التحديات الكبيرة التي اعترضتها. وقد كان للحرب التي شنت على سوريا أثر في تراجع في مستويات التقدم التي كانت قد حققتها، لكن الصمود الأسطوري لسوريا يقدم دليلا قويا على قدرة شعب أراد النهوض من جديد لإصلاح ما خربته الحرب والمنافسة من جديد لاستكمال المسيرة التنموية الشاملة. فقرة بعنوان دول تتسابق. بداية، معجزة كوريا الجنوبية. رغم فقرها بالموارد الطبيعية وكثرة ديونها، تعد كوريا الجنوبية خامس أكبر اقتصاد تصدير في العالم، إذ كان رصيدها التجاري إيجابيا في عام 2017 بقيمة 124 مليار دولار، ونصيب الفرد من الناتج المحلي الإجمالي 38.3 ألف دولار. وبلغ معدل نمو الناتج المحلي الإجمالي 3.1% بتاريخ 21 من الشهر الأول بعام 2019 ميلادي. ساعدها ذلك على تعزيز البناء واستثمار رأس المال، ولكن جعلها عرضة للمنافسة والصراع مع القوى الاقتصادية الرائدة في العالم، لكنها واصلت زيادة تعاملها مع الدول النامية وزيادة صادراتها إلى الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية، فهي تأتي في المرتبة الأولى عالميا في صناعة السفن، وفي المرتبة الثالثة في إنتاج الحديد في العالم، وفي المرتبة السادسة في صناعة السيارات في العالم. لكن توطين الصناعة الكثيفة أدى إلى التلوث، وهذا ما دفعها إلى الاعتماد على التكنولوجيا الحديثة ومصادر الطاقة النظيفة. وبسبب صغر مساحتها البالغة 97,480 كيلومتر، وارتفاع الكثافة السكانية البالغة 527.9 نسمة على الكيلومتر، فيها تبنت خطة بناء 2,000,000 وحدة سكنية للحد من أزمة السكن وارتفاع أسعار الأراضي. إن زيادة الإنفاق على التعليم والصحة أدى إلى تحسن الوضع المعيشي وارتفاع أمد الحياة إلى 83 سنة عام 2017 ميلادي. فواجهت الحكومة تحدي المعمرين، وهذا دفعها إلى تحسين نظام رعاية كبار السن. يبين الجدول التالي مقارنة بين إجمالي الناتج المحلي ونسبة كبار السن في عامي 2000 ميلادي و2017 ميلادي. نبدأ بعام 2000 ميلادي، حيث كان إجمالي الناتج المحلي 459.2 مليار دولار، وكانت نسبة كبار السن
7.9%. أما في عام 2017 ميلادي كان إجمالي الناتج المحلي 1.5318 مليار دولار، وكانت نسبة كبار السن 13.9%. نهاية الجدول. سؤال: ما أسباب التطور الاقتصادي الذي حققته كوريا الجنوبية؟ جوابه: 1. تعزيز البناء. 2. استثمار رأس المال. 3. زيادة الإنفاق على التعليم. 4. زيادة الصادرات. انتهى الجواب. سؤال ثاني: كيف تنعكس زيادة نسبة كبار السن على الوضع الاجتماعي والاقتصادي؟ الجواب: زيادة في الإنفاق على الرعاية الصحية وتراجع في الإنتاج. انتهى الجواب. فيما يلي جدول يبين تحديات التنمية في كوريا الجنوبية وكيف واجهت كوريا هذه التحديات. نبدأ. 1. المديونية. واجهت كوريا الجنوبية المديونية بعدة طرق، أولها استمرار منهج التخطيط في برامج التنمية وزيادته. 2. تكوين قاعدة للتصنيع السريع. 3. قدمت الحكومة تسهيلات مالية بمعدلات فائدة منخفضة التكلفة. 4. توسيع آفاق هيئة ترويج التجارة لتوسيع أسواقها الخارجية وزيادة صادراتها، أي الإلكترونيات والسيارات. التحدي الثاني المسمى بالتلوث، وقد واجهته كوريا بالاعتماد على التكنولوجيا الحديثة ومصادر الطاقة. التحدي الثالث أزمة السكن، وعالجت هذه الأزمة عن طريق بناء 2,000,000 وحدة سكنية. ثم ارتفاع نسبة كبار السن، واجهت كوريا هذا التحدي عن طريق تحسين نظام الرعاية لكبار السن. أخيرا، منافسة وصراع مع القوى الاقتصادية، وقد واجهت كوريا هذا عن طريق زيادة تعاملها مع الدول النامية وزيادة صادراتها للاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية. فقرة بعنوان تعايش غير مستقر في الصحراء الموريتانية. 3/4 الأراضي في موريتانيا صحراوية أو شبه صحراوية، وهذا يعني أن البلاد لا يمكنها زراعة ما يكفي من الغذاء وفق طرق الإنتاج التقليدية. وقد ترك انخفاض كمية هطل الأمطار في عام 2017 ميلادي أكثر من 1,000,000 شخص دون طعام وماء كافيين، فكان عليها أن تستورد 70% من طعامها. وازدادت الهجرة إلى المدن، وهذا زاد مشكلاتها إذ تغير توزع السكان وكثرت المشكلات الصحية وقلت الخدمات الأساسية وسوءها في مجالات المياه والصرف الصحي والنظافة، وارتفع معدل سوء التغذية لدى الأطفال والأمهات، فكان السبب الرئيس للوفاة في موريتانيا وتراجع التعليم وتدني النمو الاقتصادي. الجدول التالي يضم بيانات ديموغرافية حول معدل النمو الطبيعي ومعدل وفيات الأطفال ومعدل الكثافة السكانية. نبدأ. معدل النمو الطبيعي 25 بالألف. معدل وفيات الأطفال 118 بالألف. الكثافة السكانية 4.9 نسمة في الكيلومتر المربع. انتهى الجدول.
جدول ثاني يحتوي بيانات اجتماعية لعام 2017 ميلادي. أولاً، نسبة البطالة من إجمالي القوى العاملة تشمل 88.2%. ثانياً، نسبة السكان تحت خط الفقر تشمل 15.6%. ثالثاً، نسبة الإنفاق على الرعاية الصحية تشمل 4.6%. نهاية الجدول الثاني. جدول آخر يحوي بيانات تعليمية. بداية، نسبة الأمية 69%. نسبة الملتحقين بالمدارس من الثانوية والتعليم العالي من إجمالي الطلاب 5.5%. نهاية الجدول. موريتانيا تحتل المرتبة الأولى عربيًا في إنتاج الحديد الخام، وسواحلها غنية بالثروة السمكية، لكن ضعف التخطيط والاستثمار نتج عنه نمو اقتصادي منخفض، وارتفاع نسبة الدين العام مقابل الناتج المحلي الإجمالي حتى بلغ 85.4%. فيما يلي جدول يبين نوع التحديات واقتراحات لحلول مناسبة لها. أولاً، تحديات طبيعية، وتشمل الجفاف وقلة الموارد الطبيعية والمائية. الحلول المقترحة: استثمار الموارد الطبيعية، اعتماد موارد مياه غير تقليدية. النوع الثاني من التحديات تسمى التحديات الديموغرافية، وتشمل ارتفاع معدلات النمو الطبيعية، ارتفاع معدلات وفيات الأطفال، وارتفاع معدل النمو. الحلول المقترحة لها حسب الترتيب السابق: تحسين المستوى الصحي، اتباع برامج لقاح وطنية ثابتة، ضبط نمو السكان. النوع الثالث من التحديات هي التحديات الاجتماعية، ويشمل ارتفاع نسبة البطالة والفقر. ومن الحلول المقترحة تأمين فرص عمل من خلال استثمار الموارد الموجودة واتباع الطرق الحديثة. النوع الأخير من التحديات التحديات الاقتصادية، منها ارتفاع نسب المديونية وتدني النمو الاقتصادي. الحلول المقترحة: تشجيع الاستثمار وقطاع الصناعة. نهاية الجدول. فقرة بعنوان سوريا بين الواقع والتحديات. أكدت الحكومة في الجمهورية العربية السورية التزامها التنمية المستدامة وأهدافها العالمية ضمن خطة عمل بعنوان تحويل عالمنا حتى عام 2030 ميلادي، بما ينجم مع الأولويات الوطنية. تحويل عالمنا خطة عمل حتى عام 2030 ميلادي. الجمهورية العربية السورية أسهمت إسهامًا فاعلًا في بناء أهداف التنمية المستدامة عن طريق مشاركتها في: أولاً، المشاورات الإقليمية الخاصة بتحديد أولويات التنمية في المنطقة العربية. ثانياً، اجتماع الجمعية العمومية للأمم المتحدة الذي تبنى خطة عمل لما بعد عام 2015 بعنوان تحويل عالمنا. نحن واثقون من تحقيق أهداف التنمية المستدامة على المستوى الوطني في سوريا، والسبب هو: 1. وجود الطاقة البشرية. 2. وجود الطاقة الاقتصادية. 3. وضوح الرؤية لآلية التعامل مع تلك الأهداف.
4. الالتزام السياسي والحكومي لتحقيق التنمية بدافع وطني. فقد أطلقت هيئة التخطيط والتعاون الدولي في سوريا التقرير الوطني الأول للتنمية المستدامة، ويتضمن التقرير 17 هدفًا أبرزها توفير الأمن الغذائي وتعزيز الزراعة وضمان أنماط عيش صحية وتعليم جيد وتحقيق المساواة بين الجنسين وتوفير المياه وخدمات الصرف الصحي والطاقة المستدامة وتشجيع الابتكار ومكافحة التصحر. وفيما يلي سنتعرف بعض الأهداف العالمية من أجل التنمية المستدامة. الهدف الأول تعزيز النمو الاقتصادي المستدام الشامل وتوفير العمل اللائق للجميع، حيث إن حالة عدم الاستقرار الاقتصادي التي عانت منها الجمهورية العربية السورية العائد إلى التدابير الاقتصادية القسرية الأحادية الجانب المفروضة علينا كان لها أثر سلبي في 1. زيادة تكاليف الإنتاج والنقل. 2. زيادة الأعباء على المنتج والمورد والمستهلك. 3. تأثرت القدرة الإنتاجية ولا سيما الصناعات الواقعة في المناطق الريفية، فقامت الدولة السورية بأمور علاجية منها: 1. شجعت المشروعات الصغيرة والمتوسطة ورعتها رعاية منظمة بواسطة هيئة تنمية المشروعات. سؤال: برأيك ما النتائج الاجتماعية والاقتصادية المترتبة على هذه المشروعات على مستوى الفرد وعلى مستوى الدولة؟ الجواب: على مستوى الفرد توفير فرص عمل وزيادة الدخل والادخار ورفع مستوى المعيشة. على مستوى الدولة زيادة في الدخل القومي والتخلص من المديونية. نهاية الجواب. ونكمل الأمور العلاجية التي قامت بها الدولة السورية. الأمر الثاني: عملت الحكومة على تعزيز المشروعات التي تهدف إلى استدامة الموارد الطبيعية وكفاءة استخدامها، مثل مشروع التحول نحو الري الحديث. سؤال: برأيك ما المشروعات التي تعزز استدامة الموارد؟ الجواب: 1. مشروع الطاقة البيئية. 2. مشروع تشجيع البحث العلمي. نهاية الجواب. ثم بالانتقال إلى الهدف الثاني من الأهداف العالمية من أجل التنمية المستدامة، والذي يشمل ضمان التعليم الجيد المنصف الذي يشمل الجميع، وتعزيز فرص التعلم مدى الحياة، وتحقيق تنمية مستدامة للموارد، حيث إن ضمان التعليم الابتدائي والثانوي المجاني المنصف الجيد لجميع البنات والبنين يؤدي إلى تحقيق نتائج تعليمية ملائمة وفعالة بحلول 2030 ميلادي. اتسم النظام التعليمي أثناء الأزمة بفقدان مكتسبات تراكمت عبر عقود، إذ دمرت مدارس وتضرر بعضها ونقصت الموارد البشرية، وارتفعت الكثافات الطلابية للشعب المدرسية والمعلمين، فتراجعت معدلات الالتحاق وارتفعت معدلات التسرب، وهذا يغذي روافد الأمية والجهل، ومن ثم تدني الإنتاجية وزيادة معدلات البطالة والفقر مستقبلا. ووعيا من الحكومة السورية بأهمية التعليم وضمان استمرار العملية التعليمية، نفذت مجموعة من الإجراءات فيما يلي: جدول يبين تطور أعداد المدارس والطلاب والهيئة التعليمية من عام 2010 ميلادي حتى عام 2016 ميلادي، حيث أن نسبة البطالة من إجمالي القوى العاملة انخفضت.
نسبة السكان تحت خط الفقر انخفضت بنسبة 29%. نسبة الإنفاق على الرعاية الصحية انخفضت بنسبة 23%. أما الهيئة التعليمية انخفضت بنسبة 12%. نهاية الجدول. والآن نتعرف أهم الإجراءات التي نفذتها الحكومة السورية لضمان استمرار العملية التعليمية. 1. استمرت بدفع رواتب العاملين في قطاع التربية. 2. وفرت مستلزمات التعليم في كل المناطق السورية دون استثناء. 3. أصلحت المدارس المتضررة جزئيا. 4. إنشاء دورة تكميلية لطلاب البكالوريا. 5. قبول طلاب بدون تسلسل دراسي. 6. التعليم المكثف لمنهاج فئة ب. شارفت الجمهورية العربية السورية في عام 2011 ميلادي على التحقيق الكامل لهدف الألفية المعني بتحقيق شمولية التعليم، حيث انخفضت نسبة الالتحاق في المدارس بسبب التسرب المدرسي نتيجة الأزمة التي جرت في سوريا، حيث أن نسبة الالتحاق في الصف الأول من مرحلة التعليم الأساسي للأعوام 2010 ميلادي و2016 ميلادي 72%. وفيما يلي شرح للدورات التكميلية ومواجهة التسرب المدرسي والتعليم المكثف أي منهاج الفئة ب. بداية، دورات التكميلية تكون بالتعاون بين وزارة التربية ومنظمة اليونسكو، ويستفيد منها الطلاب الذين لم يكملوا دراستهم، والسماح للمتسربين بالالتحاق بالدراسة بغض النظر عن سنهم. ثانيا، مواجهة التسرب المدرسي يكون عن طريق دورات صيفية مكثفة، أو عن طريق التعليم الذاتي الذي يمكن من خلاله للطلاب أن يمتلكوا زمام المبادرة وتطوير الذات وتشجيع الطلاب على القيام بمزيد من العمل في المستقبل. ثالثا، التعليم المكثف أي منهاج الفئة ب، وهو يكون من عمر 8 حتى 15 سنة، وهو عبارة عن دراسة كل صفين دراسيين بصف واحد. ختاما، تهدف الخطة الوطنية لعام 2030 ميلادي إلى علاج آثار الأزمة رغم كل التحديات، وهذا يدل على تصميم سوريا على الوصول إلى أهداف التنمية المستدامة. سؤال: أحدد تحديًا يواجه التنمية في سوريا، وأضع خطة عمل للتغلب عليه بما يناسب الرؤية الوطنية. الجواب: التحدي الذي يواجه سوريا هو هجرة سكان الأرياف إلى المدن. الخطة من أجل التغلب على هذا العائق: 1. تخطيط التنمية الاقتصادية بشكل متوازن، بحيث تتضمن توزيع المشاريع الصناعية والخدمية بين المناطق الحضرية والريفية. 2. تنمية المناطق الريفية اجتماعيا وثقافيا وتعليميا وصحيا وخدميا. 3. إشراك الفلاحين بكل ما يتعلق بتطوير وتنمية الريف، لأنهم أصحاب المصلحة الحقيقية في ذلك. 4. توسيع مساحة الأراضي الزراعية عن طريق استصلاحها ووقف عملية التصحر. 5. تنسيق أفضل بين مؤسسات التخطيط المركزي والمؤسسات المحلية عند وضع خطط تتعلق بتنمية وتطوير الأرياف. 6. تخفيف الضغط على المدن الكبيرة، وذلك بتنمية المدن الصغيرة والمتوسطة لاجتذاب فائض سكان الأرياف. 7. ترشيد تيارات الهجرة وفق خطط مدروسة، بحيث تصبح هذه العملية منسجمة مع التطور الاقتصادي والاجتماعي ومع حاجات المدن للأيدي العاملة
ففي هذه الحالة ستكون فوائدها أكثر من مضارها. أخيرا، يجب التركيز على طريقة رسم خارطة سوريا هندسيا. ففي البداية برسم مستطيل ذو أبعاد، العرض 14.5 سنتيمتر والطول 12.5 سنتيمتر، ثم تقسيم المستطيل إلى 3 أقسام من الجهة اليسرى. القسم الأول 2.5 سنتيمتر، القسم الثاني 4 سنتيمتر، والقسم الثالث 6 سنتيمتر. من الجهة اليمنى نقسم 1 سنتيمتر فقط من الأعلى، وأسفل الخارطة من الجهة اليسرى نقسم 3 أقسام، الأول والثاني 1.5 سنتيمتر كل منهما، أما القسم الثالث 1 سنتيمتر. نهاية الدرس الثالث من الوحدة التعليمية الثامنة.